بعد مسلسل لا ترد ولا تستبدل ما خلص نهائي قررت اعمل لكم فيديو. وقبل ما اتكلم في اي تفاصيل عايز اقول لك ان المسلسل ده علّى ورفع سقف التوقعات بالنسبه لمستوى الدراما المصريه. مسلسل اوف سيزون بينافس اعمال زي نتفليكس رئيسيه. مسلسل اوف سيزون بيأثر في مشاعرك ونفسيتك واحوالك ويخليك تبكي. هنتكلم النهارده في حاجات كتير وعملت لك ريفيو نهائي وصريح واقول لك المسلسل ده ياخد كام من 10 بعد ما خلصناه، وهل توقعاتنا بعد الفيديو اللي عملناه بعد ما اتفرجنا على اول 3 حلقات كانت صح بنسبه كام في الميه. وهكلمك عن اداء الابطال والكاست والاخراج والتصوير والمونتاج واهم نقط القوه والضعف المسلسل ده، وهل نهايه المسلسل كانت مرضيه بالنسبه لعبد لله ولا ما كانتش مرضيه، وهقول لك رايي الشخصي بالتفصيل وياخد كام من 10. قبل ما نبدا ايدك على اللايك سريعا كده ويلا بينا نعمل السبسكرايب، ولو شاركت الفيديو يبقى زي الفل ويلا بينا نبدا. النجاح المبهر اللي حققه المسلسل ده مش عشان خاطر فيه مصاريف كتير او عشان خاطر معمول لهدف ودعايه وبزنس. المسلسل معمول بقصه، معمول بترتيب احداث صايع جدا من المخرجين الاتنين اللي عملوا واللي قاموا بانتاج او اخراج المسلسل ده. والاهم من كده هو اختيارهم للشخصيات اللي قاموا بكل الاعمال. عايز ادي جايزه اولا لاحمد السعدني بدور طه، الشاب الشعبي الجميل اللي روحه حلوه، والاهم من كده المتضامن مع اخواته، اللي بيضحي بنفسه عشان اخواته، المطحون في مفرمة الحياة واكل العيش، وانه قادر يأدي دور زي ده بالمستوى الرهيب اللي شفناه. حرفيا كل مشهد احمد السعدني كان عامله كان يتدرس في الدور ده. حسن مقدم نفس الشخصية اللي قدمها في اعمال كتير، الشاب بتاع الشوارع اللي بياخد ويدي ومش عارف ايه، ولكن المرة دي انت تاخد اوسكار على الدور ده. انت مأديه اقوى مليون مرة من كل الادوار او كل الاعمال اللي انت عملتها قبل كده. وكلكم بقى وفدوى عابد ام ايمن، يا لهوي طلع اسمها مواهب يا جدعان، ده انا اتصدمت. ايه ده؟ الشخصيه التلقائيه البلطجيه بص فيها كل يعني صفات غريبه، وفي نفس الوقت بتحب عيل صغير وبتضحي عشانه وباعت كليتها عشانه وعملت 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 وعملت. لحظه ومشهد اعترافهم بحبهم لبعض وانه يتجوزها ده كان مشهد مؤثر قوي. التوقيت بتاع قال لها تتجوزيني، التوقيت اللي قالت له انا بعمل عشانك كده يا حمار، يا جدعان مسلسل يتدرس. وعندك برضو المشهد التاني بتاعها لما الواد بعوضة سرق السلسلة، فاخته اللي هي سماح شافت السلسلة وراحت رجعتها لها، قالت لا ده انا كنت مديها، مش عايزة تخلي شكله وحش قدام اخواته، عايزة تعلي منه قدام اخواته، مش عايزة تطلعه حرامي، بتحافظ عليه وعلى حبها ليه. الحبها الغريب موجود في الحياة، موجود حرفيا. انا اعرف ناس في مستويات للعلاقة والحب قريبين من الحتة دي. دينا الشربيني بقى يعني انت ابدعتي، وقلت لك انت في حياتك ما عملتيش عمل بيتكلم وبيجسد وبيظهر موهبتك زي العمل ده في الفيديو الاولاني اللي عملناه بعد ما اتفرجنا على اول 3 حلقات. حلو اداء تمثيلي خرافي. لحظة تركيب الجهاز عليكي وانت بتغسلي الكلية، لحظة الصدمة عليكي لما اكتشفتي الخبر، لحظة صدمتك وخناقاتك وهريك ونقاشاتك وصاحبتك واخوك الصغير وعلاقتك بطه الموضوع ادائك فيه جبار. انت حرفيا يعني ارجوكي ما تنزليش عن المستوى ده، لان انت بعد كده هتنفسي نفسك، انت مش لاقي حد تنافسيه. واسمحوا لي برضه اشارككم في الخناقه بتاعت نادر جوزها اللي هو الاستاذ صدقي صخر. صدقي صخر ده يا جدعان ممثل شربات، ممثل يعني قام ببطوله في اعمال قبل كده، ولكن برضه اللي هو مش مذكور، لكن هو كشخصيه بتمثل لا بيمثل اجتهد. في ناس اشارككم في الخناقه بقى، في ناس بتقول ان هو الزوج اناني ما بيحبش غير نفسه وما رضيش ان هو يتبرع لها او ما فكرش ان هو يعرض عليه انه يتبرع لها بكليته. في ناس تانية بتقول لك ان هو راجل مسؤول وبيقدم دوره كزوج. واصلا من وجهة نظري هم من قبل ما يحصل موضوع الكلى واكتشاف المرض دوت، هم لغة الحب بينهم كانت مفقودة. كان اول حلقة قبل ما يكتشفوا حتى كان في خناقات، هو بيقول لها ما تروحيش الشغل، هو بتقول له لا، هو بيقول لها انا اقوم بالالتزامات والمساريف، وهي تقول له لا انا عايز اجتهد وانا بقى اندبندنت وومن والشغل ده. ولكن اتبنت بناء على لغة الحب اللي كانت مفقودة بينهم، بناء عليه بدأت بقى الظواهر التانية. لحظة فرحته وان هو قال لها انا جبت لك متبرع، انا بقدر اجيب لك متبرع، وهي برضه حورت عليه كتير، حورت عليه، كذبت عليه، راحت شافت متبرعين. ف
في اكشن، في اكشن، ولكن مش الاكشن المبالغ فيه، اكشن حقيقي، حد بيضحي عشان حد بيجازف عشان حد بيحاول ينقذ حد. كل الكلام يا جدعان انا بكلمك في مسلسل 15 حلقه، انا لسه ما بداش اكلمك واقول لك رايي عن المسلسل، لسه وكلمتك في احداث قد ايه. كل حلقه في المسلسل ده حرفيا دي يتعمل بيها فيلم، كل حلقه يعني 15 حلقه يعملوا 15 فيلم. دور البنت الصغيره مكه بنت طه، وايه العسل والحلاوه دي، ايه الاداء التمثيلي والابداعي ده، مش عامله مش سامعه ومش فاهمه لا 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 لا، انت طفله، انت اديتي دور طفله طبيعيه للغايه، طبيعيه بنسبه 100% قدام الكاميرا اللي هي بترعب افندينا. وقبل ما اكمل كلامي عن العمل نركن بقى الاخراج، اركن كل الممثلين الجامدين، واركن القصه والسيناريو، اركن ده كله. ساره خليل اللي هي حنان اخته، خلي بالكم الممثله دي رهيبه، دور الاخت اللي شايله الهم والطين والمرار وخايفه على اخواتها وزعلانه بينهم، طريقه قلبتها على احمد السعدني وطريقه زعلها من حسن مالك وحطتها في الموقف ومستحمله اخواتها بالطريقه دي، اللي هي اصلا جدانه ان زوجها مسافر ومخلي بالها ومراعيه بنت اخوها برضه في نفس الوقت، شكلها وهي حامل وهي بتتنفس واحده خلاص هتولد. انت ازاي قدرت تنسقي النفس وطريقه التنفس بتاعتك عشان تطلعيها في المشاهد بالصياعه دي؟ طبيعتك جدا وانت مش حاطه ميك اب ومش اي حاجه، انت ست بيت مصريه قوي، انت حقيقيه بجد. انا ما شفتش حد قدر مثلا في سنه 2025 دي كلها يديني الاداء التمثيلي الواقعي بنسبه 500% غيري. وعايز برضه افكركم يعني احنا شفناها قبل كده، فاكرين مسلسل سفاح الجيزه؟ اول مشهد خالص لما فتحوا الفليزر هي كانت اول ضحيه اصلا، هي كان لو فاكرين المشهد ده هحاول اجيب لكم صوره واحطها لكم هنا. تعالى بقى اكلمك عن علاقه الثلاث اخوات ببعض. يعني هو احمد السعدني من اول مشهد ومن اول حلقه هو عايز يلحق بعوضه المدمن الحرامي اللي ماشي مع ام ايمن، اللي شغال اللي بيسكيت وفي نفس الوقت بيهف. بص في حاجات كتير قوي في شخصية بعوضة كان احمد السعدني كان حاطط نفسه معاه وحشر نفسه معاه، مش عايز يسيبه وحاول يجري وراه، خلاص الكلام يعني بيلصم فيه. المشكلة التانية وهي مشكلة غسيل الكلوي. ايه ده اقول لك حاجه، يعني هم وضحوا المشكله بواقعيه زياده عن اللزوم لدرجه ان هي بقت حلوه قوي وتتصدق وكل حاجه، ولكن الاهم ان هم ضافوا معلومه ما حدش اتكلم عنها. انا كانت اول مره في حياتي اسمع المعلومه دي، ودخلت عملت سيرش وشات جي بي تي والهري ده كله لحد ما اتاكدت من المعلومه، هو ان فعلا ممكن انسان يتولد عنده كليه واحده مش شرط كليتين. فدي كانت معلومه صادمه بالنسبه لي. فتخيل بني ادم مولود بكليه واحده وبيمر بظروف الغسيل اللي هو حتى ما ينفعش يزرع، فدي بالنسبه لي يعني كان مشاهد حزينه مأساويه في نفس الوقت بتلمس البني ادم وهو بيتفرج. انا كنت مستمتع وحزين، مش قادر اسيب المسلسل. ما تنكدوش عليا، لا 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 لا، انا شايف ان اي ممثل في الدنيا يقدر يخلي الناس تنكد، وصعب انه يضحك وصعب انه يضحكوا من قلبه، ولكن انك تخليني اتنكد وانا متاثر وانت صعبان عليا واشاركك الاحداث كاني مثلا بسمع عن اخبار اخويا او اختي او عمي او عمتي، بس انت وصلتوني لمرحله المشاعر دي، فصعب قوي اي مسلسل ينافس لا ترد ولا تستبدل في 2025 كلها. المشكله الثالثه وهي مشكله بنت طه ودانها وبايظه، ومشكله التخاطب والفلوس بتاعه العلاج بتاعه والكورسات اللي بياخدوها، مشكله السماعات بتاعه الاذن وغاليه جدا. وانا يعني انا مش عارف طبعا، مش فاهم الموضوع قوي بتاع الدوله بتدعم الموضوع ده ازاي، ولكن انا طبعا انا واثق ان الدوله عندنا اكيد بتقدم مساعدات وتعاونات وتقدم خصومات على السماعات والحجاره والكلام ده كله، لان دي مشاكل كبيره. يعني في ناس يقول لك يا عم ده راكب لا الموضوع مش سهل، موضوع ضخم جدا وغالي ومكلف وهدك على الاهالي، بالذات الاهالي اللي ظروفها متوسطه او ظروفها فقيره. شوف انا كلمتك قد ايه عن المسلسل واحداثه، شوف انا كلمتك قد ايه عن الحزن والتاثير والكلام ده كله، ولكن مشهد واحد اللي حرفيا كان هيخلينا نعيط، موت حسن مالك، موت شخصيه بعوضه. الحادثه بعد مشهد ممتع، مشهد فدوى عابد وهي بيغمى عليها اول ما شافته العربيه خبطاه، اخوه وهو بيجري عليه وبيعيط، اخته اللي مش قادره جالها جلطه وهي واقفه مكانها، اللي هو الادرينالين. ايه المشهد ده، المزيكا التصويريه يا خرابي،
ايه الحلاوه دي؟ انا مش قادر اتخطى المشهد ده من قلبي، مش اقول لك من عقلي، مش من الذاكره، مش من نفسيتي، من قلبي. المشهد ده لمسني. المسلسل لحد دلوقتي انا كلمتك فيه وياخد كتير قوي، ياخد درجات، يعني هو المسلسل ياخد 10 من 10. كل ممثل بادائه يرفع المسلسل درجه زياده، درجه زياده. واللي انت بتقيم المسلسلات من 10، لا، المسلسل ده بعد اداء ساره خليل اخته، وبعد اداء فدوى عابد، وواقعيه احمد السعدني، ودور حسن عابد، والشخصيات ومكه والمشاهد والحوارات دي كلها، المسلسل هياخد 15 من 10. وهنقصه درجتين عشان المشكله اللي ما كانتش عجباني. الحاجه الوحيده اللي كانت مش واقعيه في المسلسل ده هو ان مفيش علاقه بتحصل بين واحده والسواق بتاعها بالطريقه دي. مفيش واحده بتشوف في السواق اللي بتعرفه بالصدفه، مفيش واحده هتشوف في الشخص دوت بينافس جوزها. هو ما عندوش الالتزامات بتاعت جوزها. هو بالنسبه لك هو بيجي معاكي وبياخد فلوس منك والحياه، لا لا لا، مفيش الاوبشن ده في الحياه. الواحده المتزوجه مجرد تفكيرها في شخص تاني غير جوزها دي اسمها خيانه. فانا ضد فكره ان دي تتعرض، لان اصلا ما بتحصلش. انا ما شفتهاش في حياتي، ولا حصلت ولا بتحصل ولا عمرها هتحصل. لان يا باشا الزوج والزوجه دي قصه وعلاقه وحياه ومسؤوليات واهتمامات، وكل واحد ليه زاويه في العلاقه اللي هم عايشين فيها بنوع مختلف واداء مختلف. فان سواء يجي يحل محل جوزها، يعوضها عن الحنان اللي هي ما بتشوفوش من جوزها، يعوضها عن المسؤوليه والاهتمام اللي هي مستنياه من جوزها. ما هو مش سوبر مان برضه، معلش، هو مش سوبر مان، ولا انت عندك مكنه تصوير تطبع منه 2 3 عشان واحد يبقى في شغله وبيجيب لك مصاريفك ويديك العربيه ويروح هو ويعمل. هيعمل ايه ولا ايه ولا ايه ولا ايه؟ في ناس قالت ان هو اناني، في قالت الناس ان هو مسؤول. انا بقول لك الراجل عمل اللي عليه، ولكن مثلا حته الانسانيه اللي امه ضغطت عليه فيها، حوار ان هو كان عايز يعرض ان هو يتبرع لها، وامه اللي وقفت ضده في الحته، ده خوف ام برضه، ده خوف طبيعي. اوكي، مفيش مشكله للموضوع، مفيش مشكله للكلام ده كله. فالمسلسل بعد ما كان هياخد 15 من 10 هنديله 13 من 10. عايز اسمع منك رايك برضو في الكومنتات، وبالذات رايك بقى في قضيه جوزها، ونشوف الموضوع ده. وتعالى نتخانق، تعالوا نتخانق مع بعض في الكومنتات كده، ونشوف مين مع مين ومين ضد مين. انا اسلام الدولي، دي كانت مراجعه مسلسل لا ترد ولا تستبدل اللي لمس قلبي حرفيا. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واستناني في مراجعه جديده وتوقعات لمسلسلات رمضان. دي سلسله جديده احنا نعملها، وعندنا فكره في رمضان لبرنامج جديد هبهركم بيها قريب قوي. انا اسلام الدولي، سلام.